السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في كانتي دوزيام كانتي اللي غادي في ليون دونجر. 13 بارتون الكاتيجوري فيها لي تروازون. غادي نهضروا فقط على نسبة كبيرة على لي زونترينور ونسبة أقل لي جوكي ديال التيغان. تنظن الخوت تروازون فيها 13 عود، كاينات بيغيت عنده الان، أليكس روسيل عنده دو، موطاغ عنده تروا، بيرتو عنده الربعة، وأنديني عنده الخمسة. هاد الخمسة هذا هو الجرون فافوري والتيران. غادي نشوفو مع من تيمشي. وكاين هاد جروبوا راكب على السيس، ومادموزيل ماري بيلون عند السات راكب على أليساندرو بوتي، وكاين غودرو بواسنار. تقريبا كاينين جوج ديال لونترينور عنده دو، عنده الويت. وكاين فرانسوا مونفور عنده الناف، وكاين هنري أليكس بانتر عنده 10، وكاين دي بونفان أليكسيس بوشا عنده راكب على 11، وكاين مادموزيل كورني كافيون عند 12، وكاين فيليب زوغور عند 13. لا ديستونس ديال الخوت كاينه 1400 زائد 29 في الريفيرونس كوردا غوش. غادي نشوفوا الخوت هي البرونوستيك اللي فافوري ديالهم الخمسه بابي بومر. كاين 13 كاين هو الدوزيام فافوري، وكاين 2 وكاين 10 وكاين 7 وكاين 3. الاوتسايدر الاخوان كاين 4 12 1 8 6 وديليسي 11 9. هادو هما لي ديليسي والاوتسايدر ولي سيكونت شونس والكرون فافوري ديال الكورسه. شونجمون د لونترينور، مادموزيل هي مع فرانسوا مونفور. فارياسيون دو بوا كاين عند 10، كلهم ناقصين ليهم هادو 6 8 ناقصين ليهم 2 كيلو، كلهم ناقصين ليهم. بروميير هونديكاب عندنا في 13، لي كورس اللي كانوا مشاو بيناتهم الاخوان هادي في ليون دانجر العام اللي داز 2020 في شهر 8 كان جات فيها 16/1/5/3. تقريبا جاو غالبا اللي بتيني ميرو الكردة صغيرة. غادي نشوفوا الاخوان شحال من عاود جرى في هاد الكورسة هادي، ونشوفوا حتى الكردة اللي كانت مشات شحال من عاود. تقريبا كانوا مشاو 10 ديال الخيل، كانوا جوج الخيل ديروا نو بارتو. تقريبا 10 د الخيل، كان 7 و11 داروا نو بارتو. غادي نرجعوا وغادي نشوفوا لا لين اللي مشاو فيها. تنظن كان مشى فيها الخمسة هو اللي كان دار. غادي نشوفوا الرقم 5 بابي بومر كان دار 3، عنده جوج كورسات في ليون دونجر، عنده 3، عنده 12 وعنده 12 في تقريبا في شهر 4 كان دخل ب 82. يعني عاود ممكن نعولو عليه خدا في كلاباس في الكورسة. هنايا كنمشي ب3، غالبا كتجي لاكورت صغيرة. هنا كنمشي ب3، وفيرست دريم كان دار 5 ب9.6، وكان انديان سول دار 8 مع 10 ديال الخيل. انديان سول وفيرست دريم غادي نشوفوهم شكون هما. هذاك تنظن ان 2 و10 مشاو مع
رقم 5. الخمسة عطاو كوردة 13، فايت مشى بيها ودار دوزيام. يقدر يرجع حيت هو فافوري لوجيك. عطاو كوردة 13 تنظن باش يعرقلوه هاد العود هذا. على كل حال غادي نشوفو البروميير هانديكاب فيليب زوغور كين دارجون هو لوريجين. بروميير هانديكاب جاي من ريكلامي، يعني ما غيتلعبش هاد العود بصفة نهائية. غادي ناخدوه كعود إضافي مع رقم 5. وغادي نمشيو الخوت عند 58 كيلو. غادي نإليمينيو الرقم 3 لأن ديك كوردة 12 غتكون صعيبة. 1400 غتكون رابيد، غتكون ما بين الدو والكاط. الدو هو اللي كنمشى معاهم دار 5. وعندو وحدة دار فيها نو بلاسي في ليون دونجر. نشوفو هاد الكورس اللي دار فيها نو بلاسي. تنظن كان مشى مع 5 ومع 3. مشى مع 5 ومشى مع 3. أزابا عطاو كوردة 12 كان مشى أوتسايدر. وتنظن أن الدو كان مشى فافوري ب5.4، ولكن البوا كانوا عاطينو 53.5. وكان مشى معاهم تقريبا كلهم هنايا: جرايت شارلي وبيل سيدونس وكويت جونجل. تقريبا كلهم هنايا. تقريبا 6 ديال الخيول هادو مشاو بيناتهم. 6 ديال الخيول كانوا مشاو بيناتهم. جريت شارلي والسات والأونز هو كان مشى معاهم. على كل حال غادي ناخدو كانوا شي جواكا كانوا تشونجاو. غادي ناخدو مباشرة، غادي ناخدو دو والكات والسانك. غادي نزيدو أليكسيس بوشان رقم 11 هو اللي مشى معاهم هاد العود. ناخدو رقم 13 والرقم 11، وتنظن رقم 2 والرقم 4 والرقم 5. 5 الخيول حاليا. دابا عندنا 5 الخيول. غادي نزيدو عود في 57 كيلو. يا إما الويت يا إما الناف. تنظن أن الناف ديليسي. هاد العود راه ديليسي فرانسوا مونفور بروميير جاي من 5 كلود. غادي ناخدو الناف. خدينا تقريبا 2 خيول ديليسي. خدينا الناف والأونز، وخدينا 5 و13 و2. 5 و13 و2 فافوريين، وخدينا الكارت من هنا، وخدينا الناف والأونز. 6 ديال الخيول. تنظن هما اللي عندي. 5 13 2 مع ناف 11. علاش هاد ناف 11؟ هاد الأونز عاطينو واحد لاكورد اللي هي ما بيهاش، وكان مشى معاهم دار نو بلاسي في ليون دونجر. مشى في لاكورد 13 وكان مشى عليه بيرتو. تنظن أن أليكس بوشان أحسن من بيرتو. لهذا خديت أليكس بوشان. بروفيسيونيل داك الجوكر. غادي يقول الكلمة ديالو. على كل حال الخوت، هادو هما 6 ديال الخيل ديالي. آخر عود الخوت غادي نشوفو واحد العود نحطو في لاسوربريز، هو داغينكا على ودة لونطينور رومان لودغون دولوز. تنظن خصو يتزاد الخوت. هاد العود هذا خصو يتزاد.
حيت الخيول كتكون جاية من سان-كلود تتكون قوية وربما تنظن أن كما كتشوفوا الآن متغلب على الخمسة. تنظن الآن عايد يدخل في لاباز. علاش الإخوان قلنا الآن خصو يدخل في لاباز؟ ماشي قضية متغلب على الخمسة، مي جاري مع واحد الكاتيجوري واعرة كما كتشوفوا. على ود هاد الكاتيجوري ماديسون افون يجري اليوم على 13، تنظن كان دار 7 ماديسون افوني هو اللي جرى اليوم في الكانتي ديال الدوفيل ديال 1400، والمايدا جيرل هي اللي دات الكانتي ديال 1300. المايدا جيرل كريستوف سوميو كانت دات 1200 غانيو. يعني الآن خصو يدخل كقاعدة. ماديسون افوني هو 13 ديال اليوم، تنظن دار 8 كان دار 8 في 1400، وكان شوية روطار، كان خرج شوية روطار هاد ماديسون افوني. على كل حال المهم عاود كيجبد عاود، يعني الآن خصو يدخل في لاباز. هما العود اللي تيربح تيجيبوا ليه العود اللي غيربحوا. تنظن أن هاد العودة دارينكا غادا تجي هاد العودة دارينكا مأكد منها. كانت دارت 4 ونشوفوها فين هي 4 تقريبا. هي مولات الحمر 4 ماديسون افوني المايدا جيرن ماي بريطانيا 3. وهاد دارين كان دارت 4. وتنظن ان الخمسة هو الرقم 15. يعني الان خصو يدخل كقاعدة، وغادي نخليو واحد العود في ناخدو الان، وناخدو 2 وناخدو 4 وناخدو 5. هادو هما 4 ديال الخيول. وغادي نزيدو تنظن قلنا الان و2 و4 و5. الان و2 و4 و5. وغادي ناخدو 9 بروميير هانديكاب، وناخدو 6 ديال الخيول، ونرجعو داك 11 في لا سوربريز. لاني الان عجبني اوتسايدر يتحط في لاباز، عنده واحد لاكورد اللي في المستوى لاكورد 8. غيقول الكلمة ديالو وبور لا فيكتوار. الان هو القاعدة ديال الكانتي ديال غدا. على كل حال المهم الخوت راه عاود كيجبد عاود فايت يتغلب على الخمسة، يعني كاين هو. حتى الكاتيجوري اللي مشى معاه ودار 4 يعني راه في المستوى، راه ماشي شي عاود نقولو. تقريبا خسر في الكلير فونتين، والكلير فونتين من أصعب التيرانات اللي كاينين، من أصعب التيرانات. هادشي اخوتي اللي كاين، وما بقى ليا الخوت الا نودعكم. المهم 6 ديال الخيلي لوجيك، الان و2 و4 و5. هادو الان و2 و4 و5. هادو 4 ديال الخيول، وغادي نزيدوهم 13 بروميير هانديكاب. هادو هما 5 ديال الخيول، ممكن تاخدو منهم لاباز، ممكن تلعبوهم 5، تيبقى داك 9 ولا 11 عاود ديليتي، ممكن يجيبو شي واحد. هادشي اخوتي اللي عندي. تحياتي لكم ومع السلامة.